بحبيبة بطاطا و deux cuisses de poulet ارواحي نحضروا هذا الطبق اللي يجي يقطر بالبنه، الدجاج معسل والبطاطا طرية وبزاف بنينه. تبعي معايا la vidéo. اول حاجة نبدا بها هي التتبيله اللي نديرها للبطاطا. عندي هنايا زوج مغارف تاع زبدة اللي كنت ذوبتهم، زدت عليهم كمية تاع المعدنوس، الثوم والتوابل. انا كنت درت الملح، ثوم en poudre، اعشاب عطريه وشوية كركم. نحركهم مليح ونجي نديرهم فوق البطاطا تاعي، نخلطها مليح بهذا الشكل ونخليها de côté ونروح نوجد التتبيله تاع الدجاج اللي كنت درت فيها الزبدة دايبه مع مغرفه تاع la moutarde، مغرفه تاع العسل، ملح، فلفل الكحل، اعشاب عطريه، ثوم en poudre وتوابل الدجاج، ونحرك كلش مليح. الدجاج تاعي نجي نتقبو مليح بهذا الشكل باش تدخل فيه la marinade ونديرها كامل ونستفو كامل فوق البطاطا. la marinade اللي قعدت لي نزيد عليها شوية ماء ونجي نديرها كامل من الفوق، نغطيه papier aluminium وندخلو لل four يطيب حوالي 40 دقيقة. بعد ما يطيب نحيلو ال papier aluminium ونخليه يزيد يتحمر من الفوق، وهكا الطبق تاعنا يكون واجد في سنيوه وحده وانتي حضرتيه. الدجاج يجي عسل طايب زبدة والبطاطا تجي بزاف بنينه. خبيو الوصفة عندكم وجربوها.